اسم الله عليك، اسم الله عليك، من كل عين حاسدة. شبك؟ فرحان كثير كثير، فرحان مبسوط قد ما بدك. فرحني معك. واخيرا واخيرا تعلمت كثير شغلات ونصايح. تعلمت شو نصايح؟ شو ولك؟ ايه ايه، لك تعلمت من صفحة الشيف علي صحة وهنا. هات لنشوف شو فيها. نصايح عن شغلات كثير بتخص المطبخ. ايه، نصايح عن اسرار الطبخ. طبخ الطبخ. ايه لك كمان في لحتى نصايح عن تعديل المزاج يا زلمة. كمان ايه، في كمان نصايح عن الصحة وعن السلامة. مزبوط، تفضل يا شيف. زيادة المعرفة بالنصايح ما يكون غير تشتركوا وتتابعوا على الانستغرام والفيسبوك واليوتيوب والتيك توك قناة الشيف علي صحة وهنا، لتتابعوا كل شي جديد وحصري بشكل يومي وبشكل دائم.